أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنصنع طائرة ورقية من خلال كولاج ذو وسائط متعددة. ولكن أولاً ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب لنستطيع أن نوفر المزيد من الدروس لكم. هذه هي الأغراض التي ستحتاجون إليها: ورقة ملونة للخلفية، ورقة ملونة أخرى للطائرة الورقية ويستحسن أن تكون سميكة قليلاً، سيخ خشبي، عيدان خشبية للأسنان، 4 أوراق ملونة ومنقوشة، صمغ ذو أساس مائي، خيط قنبي أو أي خيط أو شريط آخر، مقص، وقلم رصاص. نجلب الورقة للطائرة الورقية ونضع السيخ الخشبي في منتصف الورقة، ثم نضع عود الأسنان متعامد مع السيخ على كل جانب. باستخدام قلم الرصاص نضع علامة عند السيخ وعند كل طرف من العيدان. نستخدم السيخ لنصل النقاط إلى بعضها. ونصل النقاط ليظهر الشكل الخارجي على شكل ألماس. نقص الشكل نجلب الأوراق الملونة والمنقوشة. كل ورقة ستأخذ شكل جزء من الطائرة الورقية على شكل مثلث. نصطف الزاوية المستقيمة للورقة مع الخطان اللذان على الطائرة الورقية، ونعلم الجزء الباقي للمثلث. نقص المثلث ونلصقه، ونعيد نفس الحركات للأجزاء الثلاثة المتبقية على الطائرة الورقية. ولا تقلقوا أن تكون القطع مثالية الشكل، لأنه بإمكانكم إزالة الأجزاء الإضافية لاحقاً. نجلب الصمغ ونضعه على طول منتصف الطائرة الورقية، ونلصق السيخ عليه، ونقوم بلصق عيدان الأسنان الخشبية أيضاً، ونتركهم يجفوا. نجلب الخيط القنبي ونقص سلسلة طويلة ونعدلها على الورقة الخلفية، ثم نقص سلاسل قصيرة من الخيط ونربطها على السلسلة الطويلة.
والآن نضع الصمغ في خلف الطائرة الورقية ونلصقها على الورقة الخلفية. وأيضاً نضع الصمغ في الأماكن التي نريدها لنثبت الخيط. يفضل أن نضع القليل من الصمغ خلف العقد التي ربطناها. ونضغط على الأماكن التي وضعنا الصمغ عليها لتثبت. وها هي طائرتنا الورقية. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا إبداعاتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.